يا أهلا بيكم متابعين قناة حكاية ميرو في حكاية جديدة وحلقة جديدة. الحلقة دي جايين نتكلم عن تفاصيل مسلسل البيت بيتي الجزء التاني واللي هينزل الفترة القادمة. بس قبل ما نبدأ أتمنى منك تنزل تعمل لايك وكمان تشترك معايا في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا نبدأ الحلقة بتاعتنا. بعد النجاح الكبير اللي قدمه مسلسل البيت بيتي الجزء الأول واللي كان بيتقدم في موسم الشتاء 2022، بيتجمع تاني صناع العمل عشان يقدموا جزء تاني من العمل. كان من بطولة النجم الفنان كريم محمود عبد العزيز، وكمان النجم مصطفى خاطر، وكمان النجم سليمان عيد ومحمود حافظ، وكمان الفنان سامي مغاوري. والمسلسل ده حقق نجاح ما كانش حد متوقعه خلال السيزون اللي فات. المسلسل كان بيتكلم عن قصة مرعبة بس بشكل كوميدي. ولما اتسأل النجم مصطفى خاطر عن المسلسل ده كله، قال ان النجم كريم محمود عبد العزيز كان مشغول في تصوير فيلم بيت الروبي، والفيلم ده حقق نجاح كبير ومن أعلى الأفلام في السينما إيرادات. وكمان الفنانة ميرنا جميل كانت مشغولة في تصوير مسلسل اللعبة، وده السبب في تأجيل تصوير المسلسل. لكن هما دلوقتي بدأوا في التصوير والمسلسل فاضل حاجات بسيطة على الانتهاء. عشان كده منصة شاهد أعلنت إن المسلسل من ضمن الأعمال اللي هتنزل قريب جدا، واللي ممكن تشوفها في نهاية شهر 9 أو بداية 10. والمسلسل هيدور في أحداثه حوالين قصة جديدة مرعبة. وبكده تكون الحكاية بتاعتنا خلصت. هي كانت حكاية صغيرة بس عرفنا فيها موعد وتفاصيل وأحداث مسلسل البيت بيتي الجزء التاني اللي هيكون موجود على منصة شاهد. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد.